اول شيء السخير معناها في عندي انسداد، معناها انا ببذل مجهود اكثر عشان اتنفس، وبالتالي بحس ان انا متعب ومرهق في النهار. هذا واحد. ما يكفيني النوم اللي بيجيني. اثنين، احس اني انا ما بركز كثير، ببدا انسى اشياء كثيره، واحس اني انا ما لي نفس حتى اسوي اي نوع من النشاط. هذا الاشياء اللي احنا بنشوفها: النسيان، الارهاق، التعب، النوم الكثير، وعدم التركيز. هذا الاشياء اللي بنشوفها احنا. الاشياء اللي ما بنشوفها ايش هي؟ ايش؟ واحد، زياده ضغط الدم. والله وهذا كيف بتصير؟ شغله بسيطه جدا، هي تاثر على القلب بطريقه غير دايركتلي. انا لما اتنفس زي ما نقول بنزل الحجاب الحاجز، برفع صدري عشان الرئه تشفط الهواء. طيب لما يزيد الانسداد حزود قوه الشفط، كل ما يزيد الانسداد حزود قوه الشفط، الى درجه انه قوه الشفط هذه بتضغط كثير على الرئه، عشان الرئه زي الاسفنجه تسحب الهواء. وبالتالي انا عندي الرئتين في الصدر والقلب وسطهم. انا باخذ 20 مره في الدقيقه بتنفس، لكن قلبي لازم يضرب حوالي 80 مره في الدقيقه. معناها كل ما اخذ نسم واحد قلبي لازم يضرب 4 مرات. وبالتالي لما انا اخذ نسم واضغط على الرئه بقوه، القلب هذا كمان بينضغط ويبدا يبغى يشتغل، يضرب 4 مرات وعليه ضغط كثير، فبيزود الضغط عنده، فبيصير ارتفاع في ضغط القلب، وبالتالي بيصير ارتفاع في الضغط العام حق الجسم. هذا عشان كده الناس اللي عندهم سخير بيشخر لهم فتره طويله تلاقي عندهم ضغط دواء واثنين وثلاثه مرض يضبط الضغط عندهم. المفروض يعالج المشكله من الاساس. المفروض انه يكون عنده دواء واحد يكفي للضغط، مو 3 4 ادويه، معناها في مشكله. وهذول تشوفهم اصلا تلاقيه زياده وزنه، انسداد في خشمه، عنده حساسيه، تهدل في سقف الحلق، احيانا اللوز تكون كبيره جدا، حموضه في المعده مع الادويه اللي بياخذها، حتى الحموضه تزيد كمان مع الشخير. ليه؟ لانه انا زي ما قلنا انا بدفع الحجاب الحاجز تحت عشان اقدر ازود قوه الشفط. طب انا تحت الحجاب الحاجز في المعده، معناها بضغط على المعده والمعده تطلع الاحماض وتزود لي الحموضه وتزود لي الانسداد وتزود لي المشاكل كلها في الحنجره والحلق وتزود لي الشخير. فهذه من الاسباب الثانيه كمان. حتى بتاثر على العلاقه الزوجيه، الواحد يكون تعبان مرهق ما بيقدر، وبالتالي بتاثر عليه على المدى البعيد ويصير بينهم مشاكل، غير المشاكل الاجتماعيه والشخير، وهذا كمان مشاكل زوجيه من الناحيه الثانيه، وبالتالي بحس انه دائما مرهق وتعبان وما في اي نشاط حتى لا بيروح ولا بيجي ولا شيء، لكن برضه العلاقه الزوجيه برضه بتاثر بهذا الموضوع.